جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. لو عندك أي استفسارات أرجوك اتصلي على هالرقم. إيه أكيد. تفضلي. شكرا، تشرفت بمعرفتك. وأنا كمان، مع السلامة. مع السلامة. شاكر خان. المحامين عندهم سبب مقنع انه ما يردوا على التليفون، قل له انه انا عندي اجتماع. عن جد؟ بصراحة أنا كنت باجتماع. عن جد؟ مع مين كنت مجتمع؟ كنت مع بنت؟ اه. قديش عمرها؟ 25 26. 25 26؟ كيف شكلها قل لي؟ حلوة كتير. انت واحد محظوظ كتير. جد هلا بلا مزح قل لي. طيب قل لي شو كان بدك اليوم، ليش دقيت؟ كان عندي شغل كتير مهم، يلا تعال بسرعة. وأخيراً لقيته، نائل ملهوترا. 5 6 6 8 0 5 4. صح. ألو نائل؟ ألو، فيقتيني بنص الليل مشان تقولي لي نائل؟ عفواً، أنت أستاذ نائل ملهوترا؟ شو الناس بيتصلوا لي بنص الليل بيقولوا لي نائل؟ نائل، شو صار لي أنا؟ لازم أقول إنه رسمي طالع أحلى بكتير من رسم أستاذ نائل.